أبد ما جيت أبارك لك، ولكن جيت بوصيك على اللي ناوي تدخل بها الليلة معذبتك. ترى لولا الظروف اللي عطتك وحدت تمحكي، قسم بالله ما تدخل عليها لو على رقبتي. ولكن النصيب أقوى ولا أدري وش أسوي فيك. نعم صارت معذبتك ولا صارت معذبتي، كذا شاءت بنا الأقدار تحرمني لأجل تعطيك. إذا لازم عشان أدخل أنا أخسر بتجربتي. تراها غالية جدا وتكفى والله يخليك، تدللها تدلعها تنسيها مصاحبتي. أنا من كثر ما أغليها أحس إني بديت أغليك، ولا تسأل بأية حال ولا وش مناسبتي. لأنك لو بتسألني بتسمع شيء ما يرضيك. لذا يا أخوي لا تسأل ولا تسمع لأجوبتي. أبيك تحطها في داخل عيونك وبين يديك، وهي دلوعة عتادك على كثرة مداعبتي. تداعبها شوي شوي حتى تشتهي طريق، وشغبها إلين تقول لك بطل مشاغبتي. وإذا هي ما لها خلقك ولا تضحك ولا تسليك، تحملها واسألها يا عمري ليه عاصرتي. وبالك أسمع عنك يوم تضربها وهي تشكيك، ما يحتاج أوري لك بفن الضرب موهبتي. صحيح انك بتملكها ومعك العقد والتمليك، وانا عارف حدود الله ومن حقك معاقبتي. ولكن قل لها المجنون وصاني وهو يعنيك، يقول انه بينتظرك ولو شيب وشيبتي. وانا مجنونها اللي ما نساها وانت ما يمديك، تغطي ذكرياتي في هواها وابعد تجربتي. احس اني تماديت كلامي والغضب حديك، لو انك في مكاني ما تفكر في محاسبتي. كفاك اني تركت الليلة اشغالي عشان اجيك، كفرت القاعة برجلي ولا ادري وش عاقبتي. وانا ما جيت اخرب عرسك الليلة وانا اذيك، انا جيتك عشان اخاطبك واسمع مخاطبتي. توصى وانتبه واحرص عليها والله هني. ترى كل الكلام اللي طالع من ضيقي وكبتي، ولكن ما قدرت اني اقوله وانت
أخاف إني إذا قلته تقوم وتقطع رقبتي، ولكن ما قدرت إني أقوله وأنت ما يخفيك. أخاف إني إذا قلته تقوم وتقطع رقبتي.